مغربية عايشه في اوروبا كتعاود واحد ال plan وقع ليها في السبيطار، ولقات المشكل مع مغربي ولد بلادها، وفي نفس الوقت لقات الخير في البراني. حطيت رجلي في فرنسا، جاتني واحد ال crise ديال l'asthme، كنت صافي غنمشي فيها صافي، لدرجة كنطيح وتعيط l'ambulance بوحدي، ما عندي حد، ما عارفه ما ندير. صافي وصلت لواحد الوقيته اللي صافي غنموت، ما كيجيني في l'ambulance غير السي المغربي ديالنا. غير وصل السيد شاف ال pièce d'identité عرفني مغربيه، عرفت بدا يطلع فيا ويهبط واحد الاحتقار باش شاف فيا وباش هضر معايا، بالرغم من انني كندوي بالفرنسي احسن منه. وصلنا للسبيطار، السيد بدا كيقول لي فين هو ال numéro de sécurité sociale ديالك؟ ديك الساعة عندي provisoire غير الورقة وما قاداش، وكانت حالتي حاله كي الكلب، صافي شرويطه هابطه. كنقول له عافاك خليني ندخل نشوف الطبيب وحن الله في l'assurance وفي sécurité sociale. لا اختي، لا لا لا، سمحي لي، غتعطيني l'assurance ولا غادي تمشي تعطيني دابا sécurité sociale ديالك، ولا غتدخلي دابا تخلصي عاد دوزي للطبيب؟ ما غادوزيش تشوفي الطبيب. اختي انا ما فهمتش، كتسحابكم نتوما فرنسا هاد كيبقاو يجيو كيكذبوا عليكم، كيقولوا لكم الطبيب فابور، كتموا جايين هنا كتموتوا علينا. بحال هكا كيهضر معايا السيد مغربي ديالنا. عرفتوا انايا ديك الساعة راني كنتغدد، ولكن الجهد والقدر اللي عندي باش نوض ما قديتش ليه، خليتو كيدوي تشبع. خرجت الطبيبة ملي شافتني بحال هكا قالت له دخلها، mais ça va pas ou quoi؟ ça va pas la tête؟ tu es en train de demander son numéro de sécurité sociale في هاد l'état هذا. دخلتني الطبيب، صافي من تما ما عاودتش في كمارتو. علاش كنعاود لكم هذا الشيء؟ كيفاش حنا ولاد بلادنا غير مع بعضياتنا، واش الشاشيه ديال اليهود اللي معلقين الشاشيه ديال اليهود، ينهبوا فيك، ينصبوا فيك، الا لقاو فيك ما ياكلوا ياكلوا، الا لقاو فيك شي شوية ديال الضو استغلال يستغلوا والديك. عرفتوا المغاربة ديال هنا هاد الشاشيه ديال اليهود اللي معلقين. من نهار حطيت رجلي في البلاد السعيدة ولا مرة لقيت مشكل مع الكوار، كنلقاو مع ولاد بلادنا.